اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اذا كما وعدتكم في الفيديوهات اللي فاتوا، لا فيديو نتاع اليوم كما راكم تشوفوا في الصوره راح نتكلموا على لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت. نشوفوا لا ترانسفورماسيون كيفاش نجوزوا من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت والعكس. راح نشوفوا اليوم الجزء الاول منه. قلت لكم راح نقسموا لكم لاجزاء باش ما نصعبش بزاف يعني قضيه الفهم. نروح معكم غير بشويه. دونك نبداو على بركه الله. قبل ما نجوزوا يعني قضيه لا ترانسفورماسيون، حبيت نفهمكم فقط واش هو ولا واش هي لا ديفيرونس بين لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت. الوغ كي نقولوا لو ديسكور ديريكت معناتها هذيك لا بارول نعاودوها ولا نقولوها يعني كيما قالها صاحبها او مولاها، كيما كانت نكتبوها ولا نهضروها. مي لو ديسكور انديريكت واللي نسموه ثانيك لو ديسكور رابورتي، يعني نعاود ديك الهضره نعاودها بصح ماشي كيما يعني كيما هضرها مولاها، نعاودها على صيغه الغائب. نعطيكم ان اكزامبل تو سامبل. كي باغ اكزومبل ان بيتي انفون، طفل صغير يروح يهضر مع يماه، يقول لها قال لك بابا نجيب الخبز. ان اكزامبل تو سامبل، قال لك بابا نجيب الخبز. حنا هنايا قلناها كيما هضرها الاب، يعني الطفل هضر هذاك لا بارول كيما قالها الاب نتاعو. كي نجيو نديرو في لو ديسكور رابورتي واش نقولوا؟ لو بيتي انفون دي ولا الطفل الصغير قال ليماه قال لك بابا اذا نجيب الخبز. قال لك بابا اذا نجيب الخبز. شوفوا كيفاش عاود لا فراز هذيك ماشي كيما قالها الاب، يعني عاودها على صيغه واحده اخرى. هذه هي. كي نجيو نديرو لا ترانسفورماسيون كاين واحد الصوالح راح نتفاهموا عليهم. بون في لو ديسكور ديريكت نصيبو تو لي تيب دو فراز. نلقاو لا فراز ديكلاراتيف، نلقاو لا فراز امبيراتيف، لا فراز انتيروغاتيف ولا فراز اكسكلاماتيف. مي في لو ديسكور انديريكت كامل لي فراز توت لي فراز سون دو تيب ديكلاراتيف. في لو ديسكور انديريكت كامل لي فراز سون دو تيب ديكلاراتيف. دونك ميم عندنا اون فراز باغ اكزومبل انتيروغاتيف في لو ديسكور ديريكت، كي نحولها لو ديسكور انديريكت تولي لنا اون فراز ديكلاراتيف. هذه باش يعني باش نكونوا متفاهمين. راح ندير لكم فراز يعني تيب بار تيب. الوغ كي نجيو نديرو لا ترانسفورماسيون، الحاجه الاولى اللي نشوفوا ليها بون راح نبدا بلا فراز ديكلاراتيف. هاي هنا عندي نيميرو 1 لا فراز ديكلاراتيف. شوفوا هذه لا فراز راهي في لو ديسكور ديريكت على كري، يعني كي تكون مكتوبه. كيفاش نعرف باللي هذه لا فراز راهي في لو ديسكور ديريكت؟ عندي لا بونكتوياسيون. شوفوا عندي هنايا لي دو بوين سوبربوزي، عندي لي غيومي، عندي هنايا شوفوا لا فراز تبدا بين ماجيسكول، وعندي هنايا ان بوين فينال اي جو فيرم لي غيومي. الوغ دائما كي نلقى لي دو بوين سوبربوزي اي لي غيومي ça veut dire لا فراز هذيك راهي في لو ديسكور ديريكت. دونك انا راح نحولها لو ديسكور انديريكت. كيفاش ندير؟ الحاجه الاولى دائما نقولوها جو لي لا فراز، نقراها. لو بروفيسور déclare vous avez bien travaillé. Le professeur déclare vous avez bien travaillé. alors نجي ندير لا ترانسفورماسيون. الحاجه الاولى بعد ما نقرا نروح نشوف لو فيرب دو بارول ولا لو فيرب انترودكتور دو بارول. هذه راكم قارينها en vocabulaire، يعني لو فيرب اللي بريزونتي لنا لا بارول هذيك. هنايا وين راهو لو فيرب دو بارول؟ هاوليك
هو déclare. عندي déclarer à l'infinitif، كاين dire، كاين affirmer، كاين interroger، questionner، كاين بزاف لي verbe de parole. alors بعد ما نلقاه نشوف le verbe هذا il est écrit ولا il est conjugué à quel temps. هنايا شوفوا déclare il se termine par e, ça veut dire le verbe هذا il est au présent de l'indicatif. اليوم خيرت لكم كامل لي فراز وين le verbe de parole راهو في le présent de l'indicatif. هذه حاجه كوم بروميير ايتاب يعني تكون شويه سهله قبل ما نروح لو كومبليكي. هنايا كي يكون لو فيرب دو بارول او بريزون دو لانديكاتيف ولا او فيتور سامبل، لي فيرب ولا لي طون دي فيرب اللي داخل في لا بارول ما يتبدلوش. يعني كي يكون عندي ان فيرب هنايا في لو بريزون كي نجي نحول يبقى لي في لو بريزون، كي يكون هنايا لو فيتور هنايا يبقى لي في لو فيتور، l'imparfait le discours indirect يبقى لي في l'imparfait au discours indirect. qui يكون le verbe de parole au présent de l'indicatif ou là au futur simple. alors dès la transformation alors هذا le verbe de parole مع le sujet تاعو jamais يتبدل. عندي le professeur déclare، هاي اللي عاود كتبتها انا باش نربح شويه وقت. هنايا شوفوا لا فراز هذه تاع لا parole vous avez bien travaillé. هنايا شاهو لو تيب تاع لا فراز هذه c'est une phrase déclarative. alors كي تكون عندي لا بارول هذيك لا فراز نتاعها ديكلاراتيف، كي نجي ندير لا ترانسفورماسيون لو ديسكور او ديسكور انديريكت، هذ لي دو بوين اي لي غيومي نبدلهم que. alors le professeur déclare que. هنايا vous شكون راش مبينها لنا هنايا مش مبين vous c'est vous. alors نعاود نكتبها le professeur déclare que وهنايا نجي ندير une minuscule. شوفوا هنايا راهي ماجيسكول هنايا تولي لي minuscule que vous. هنا عندي le verbe هاوليك تاع la parole اللي لداخل هذا c'est l'auxiliaire avoir il est écrit au présent de l'indicatif. هنايا يبقى لي le présent de l'indicatif ما يتبدلش que vous avez bien travaillé. وندير le point final نتاعي ها. soi-disant هنايا قالوا le professeur nous déclare. le professeur nous déclare يعني راهو يديكلارينا لينا حنا. هنايا في لو ديسكور انديريكت واش تولي لي le professeur nous déclare. alors قلت puisque هذه la phrase elle est déclarative les deux points superposés ou les guillemets نبدلهم que. donc le professeur nous déclare que. هذه vous هو كي كان يهدر قال vous مي انا هنا عندي نو يعني ديكلارا لينا قال لنا لينا. هذه vous من بعد هنايا ترجع لنا نو يعني لو بروفيسور قال لنا باللي خدمنا. هنايا عندكم لو بروفيسور قال هكذا وخلاص نتوما خدمتو مليح. هنايا لو بروفيسور قال لنا لينا باللي خدمنا حنا خدمنا مليح. يعني كيما نديرو بريسك يعني لي شونجمون اللي يكونوا اون عرب يتبدلوا ان فرونسي. وشنو لازم برك تفهموا لو سونس تاع لا فراز. دونك هنا مش ديزيني مع من راهو يهضر هذه فو تبقى فو. كون عندي هنايا نو هذه فو ترجع لي نو باسكو راهو يهضر معانا حنايا. نتمنى ان شاء الله النقطه هذه تكون واضحه. نجوز لو دوزيام تيب. عندي لا فراز امبيراتيف. La maman dit à son enfant reste calme. La maman dit à son enfant reste calme. alors نحوس لو فيرب دو بارول وين راهو هاوليك دي. هنا il est écrit au présent de l'indicatif. دوكا نروح نشوف هنايا في لا بارول وين راهو لو فيرب هاوليك reste. elle est écrite à quel temps راهو في l'impératif présent. donc هذه c'est une phrase impérative. alors بعد ما تلقاو لو فيرب دو بارول تلقاو لو طون تاعو تعرفوا واش من طون راه مصرف. روحوا شوفوا لا فراز هذه واش من تيب. دونك هذه سي ان تيب امبيراتيف. فوالا كيفاش ندير لا ترانسفورماسيون. لا مامون قلت هذه جامي لا تتبدل
la maman dit à son enfant. هنا عندي une phrase impérative. Une phrase impérative. Les deux points, les guillemets, نبدلهم de. La phrase déclarative que. Une phrase impérative هذو يتبدلوا de. ونعرفوا باللي toujours après les prépositions le verbe اللي يكون موراها نديروه في l'infinitif. Donc la maman dit à son enfant de rester calme et je mets un point. Ah. La maman dit à son enfant de rester calme. بدلت هاي لك les deux points les guillemets هنايا عوضتهم de au discours indirect. تبقى هكذا مليح باش تبان. فوالا هذه بالنسبة لا phrase impérative. نجوزو لو troisième type la phrase interrogative. نعرفوا بلي la phrase interrogative c'est une question. Alors عندي A mon ami m'interroge que fais-tu. alors عندي صديقي يسألني واش راك دير. حوسوا لو verbe de parole. هاوليك نعاود لكم لي زيتاب باش ما تنساوهمش وتتعودوا عليهم. هاوليك لو verbe de parole interroge ولا interroge. En vérité هذا هو le verbe interroge. Et il est écrit au présent de l'indicatif. Ça y est لقيت le verbe de parole. نروح نشوف دوك هنايا عندي لي guillemets. Que fais-tu. هذه c'est une phrase interrogative. Alors كيفاش ندير la transformation. هنا عندي une phrase interrogative اللي تبدا لي que fais-tu. Que fais-tu. عندي que وجي inversé le verbe et le sujet. يعني عكستهم pour avoir une phrase interrogative. نعرفوا باللي باش نتحصلوا على une phrase interrogative نعكس le sujet et le verbe وندير un point d'interrogation à la fin. alors كي تكون عندي هنايا que ou inversement du verbe et du sujet. Voilà في le discours indirect كيفاش ندير. قلت هذه لا بارتي ما تبدلش. Mon ami m'interroge deux points et guillemets. شوفوا واش تولي لي. Mon ami m'interroge ce que. alors que ou l'inversement du sujet et du verbe ترجع لي ce que. ce que. هنا عندي m'interroge يعني راهو يسقسي فيا انا قال لي واش راك دير. دونك هذه تو على من راهي تولي عليا انا. دونك تو ترجع لي هنايا جو. صديقي سقساني ولا سالني واش راك دير. انا هذه واش راك دير عاودتها كيما قالها هو. مي في لو ديسكور رابورتي صديقي سالني واش راني انا واش راني ندير باسكو راه يهضر معايا انا. ها m'interroge ce que je وندير le verbe ce que je fais ونحط un point final. شوف هنا عندي une phrase interrogative. هنا رجعت لي une phrase déclarative. شوفوا la phrase interrogative يعني بطريقة واحدة أخرى. Le patron demande est-ce que vous avez fini le travail. Le patron demande est-ce que vous avez fini le travail. alors هاوليك le verbe de parole toujours. هاوليك le verbe de parole ولا le verbe introducteur de parole. نشوفوا دوك لو تيب نتاع لا phrase هنايا est-ce que وعندي un point d'interrogation. donc هذه c'est une phrase interrogative. باش تبدا لي est-ce que تبدا لي ب est-ce que. نجي ندير la transformation au discours indirect. le patron demande هذه est-ce que ثانيك عندي هنايا est-ce que مع les deux points و les guillemets. donc est-ce que واش تولي لي si. est-ce que vous avez fini le travail. alors le patron لا يعني رب العمل راهو يسأل هل أنهيتم العمل. le patron ولا راهو يسأل إذا نقولوا إذا كملتوا الخدمة. donc si vous باسكو هنايا ما مش باين هذا vous شكون.
دونك هنايا ما تبدلش. si vous avez fini le travail. هايليك ونحط هنايا un point. دونك est-ce que ترجع لي si. est-ce que في le discours direct تولي لي si au discours indirect. لو كان جات هنايا le patron nous demande. le patron nous demande. هنا واش تولي لي؟ هنايا قلت ماهيش ديزيني ماهيش باينه شكون دونك فو بقات لنا فو. مي كون جات هنا عندنا لو باترون نو دوموند هنا واش تولي لي؟ لو باترون نو دوموند سي نو زافون فيني لو ترافاي. عندي ثانيك لو باترون دوموند. جي شوازي لا ميم فراز يعني بالعاني خيرتها لكم. شوفوا لو باترون دوموند دو بوين غيومي avez-vous fini le travail. شوفوا لا ميم فراز صوف لا فراز اللي قبل هذه عندي اسكو مي هنايا avez-vous عندي انفيرسمون du sujet et du verbe. نعرف حنا بلي لا فراز تبدا لنا ان sujet et un verbe. هنايا عكسنا لو sujet مع لو verbe pour avoir une phrase interrogative. هايليك هدرت عليها مقبل. دونك ميم شوز كي يكون عندنا كيما هنايا شوفوا هنايا راهي عندي كو و انفيرسمون دو سوجي اي دو فيرب. مي عندي هنايا كو بصح في لا فراز هذه لا هايليك عندي برك لو فيرب اي لو سوجي. دونك في الحاله هذه كيفاش ندير لا ترانسفورماسيون؟ لو باترون دوموند هاي عاود كتبتها لي دو بوين غيومي تتبدل لنا كيف ترجع لنا سي vous avez fini le travail. هايليك دونك اسكو كيكون عندنا اسكو و انفيرسمون دو سوجي دو فيرب عندنا غير لو فيرب مع لو سوجي متعاكسين نرجعوهم سي لو ديسكور انديريكت. شوفوا لا فراز سي toujours نبقاو في la phrase interrogative. Le directeur nous questionne pourquoi êtes-vous venu en retard. هنايا عندي هاوليك le verbe de parole هاوليك le verbe de parole وعندي une phrase interrogative تبدا لي بلو pronom interrogatif pourquoi. alors كي نجي نديرها في le discours indirect واش تولي لي؟ alors عندي le verbe de parole راه في le présent de l'indicatif. donc هنايا le temps مش راح يتبدل mais le discours direct le discours indirect. donc le directeur nous questionne تبقى لي pourquoi. هنايا عندي êtes-vous êtes-vous كيما مقبل que fais-tu. pourquoi êtes-vous parce qu'il y a une phrase interrogative. في le discours direct تولي لي pourquoi نرجعها sujet verbe. pourquoi vous êtes parce que قلت هنايا كامل لي phrases sont déclaratives و la phrase déclarative تبدا لي le sujet من بعد le verbe. pourquoi vous êtes venu en retard. مي هنايا شوفوا واش عندي nous question يعني لو ديراكتور راه يهضر معنا حنايا. كل ما جاتش عندنا هذه هنا نو ما كاش لو ديراكتور نو كيسيون pourquoi êtes-vous venu en retard. هنا واش تولي لي لو ديراكتور كيسيون pourquoi vous êtes venu en retard وندير ان بوين. مي هنايا عندي نو دونك هذه نو تجيني هنايا وتولي لي نو. باسكو راه يهضر معانا حنا راه يسال ولا يسقسي فينا حنا. pourquoi nous être avec nous ترجع لي nous sommes. alors je reviens là ici mieux. pourquoi nous sommes venus en retard.
et je mets un point à la fin. هاي نفس الشيء بالنسبه لي برونون انتيروغاتيف الاخرين. كتكون عندي هنايا بلوتو combien ولا quand ولا à quelle heure ولا où. كيف نعاود نكتبو هنايا، برك نرجع لو سوجي هو الاول ومن بعد موراه لو فيرب. اذا كان لو برونون يتبدل على حساب هذه نبدلوه، سينو نكتبو كيما راهو برك نرجع سوجي بعد موراه لو فيرب. هذا بالنسبه لا فراز انتيروغاتيف. عندي لا فراز اكسكلاماتيف. La jeune fille s'exclame: quelle adorable robe! Quelle adorable robe! حوسوا le verbe de parole. هاوليك s'exclame. Le verbe de parole. واش من طون مصرف راه في le présent de l'indicatif. Quelle adorable robe! عندي هنايا un point d'exclamation. وعندي هنايا ثانيك le pronom quel. Donc ça veut dire هذه une phrase, c'est une phrase exclamative. كيفاش تولي لنا في le discours indirect؟ La jeune fille s'exclame: quelle adorable robe. وندير ان بوين فينال. يعني ولا اسهل. هذا هو بالنسبه لا بروميير بارتي نتاع لو ديسكور انديريكت. حبيت نخلي لكم لو فيرب دو بارول في لو بريزون دو لانديكاتيف. قلت باش لو طون هنايا ما يتبدلش، لو بريزون دو لانديكاتيف ولا لو فيتور سامبل. لا فيديو الجايه ان شاء الله راح نشوفوا لا كونكوردونس دي طون، يعني كي يكون عندنا لو فيرب دو بارول مكتوب في ان طون du passé composé ولا passé simple ولا imparfait. هذا هو بالنسبه لنهار اليوم. اذا كانت عندكم اسئله راح بحول الله لا فيديو الجايه نديروا لا كونكوردونس دي طون ونشوفوا ثانيك واحد الصوالح هنايا مرات يتبدلوا ماشي غير لي طون. ولا فيديو اللي موراها ندير لكم يعني اكزرسيس دابليكاسيون سي نجيب لي فراز وين نلقاو كامل الصوالح اللي يتبدلوا ونحلوه مع بعض بحول الله. هذا هو بالنسبه لنهار اليوم. شكرا لكم على المتابعه. ما تنساوش تخلوا لي تعليقاتكم. التفاعل يا جماعه راهو قليل وناقص بالبزاف. اذا لكم شويه تفاعل شويه دعم ديروا جيم لا فيديو، بارطاجيو ثانيك باش الناس تستفاد. كامل الناس عندهم ولادهم 5 اني وبي ام اللي عندهم دي زيكزامان وماذا بهم يعاونوهم ثانيك. ما تنساوش ايضا تخلوا لي تعليقاتكم وطلباتكم ارائكم وحتى انتقاداتكم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.